بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. غنكملو واحد السلسلة ديال لي لوا مايل، لي لوا ديال كيرشوف. ديجا درنا أول لوا ديال كيرشوف هو لوا نود، حسب كيما كيقولو الصوم ديال لي زونطخ ديال لو كورو كيساوي لا صوم ديال لي صوت ديال الكورو. موراه شرحنا لوا مايل. غادي نكملو على هاد الواد ان شاء الله. مورا البارتي الثانيه اللي درنا كاين واحد اكزيرسيس ديال واحد السيركوي سويفو ديال لا سوم، واحد المجموعه ديال لي ريزيستونس مع واحد جينيراتور دو طونسيون. كيفاش كتطبق فيهم واحد الواد مايل؟ نعطيوك واحد الجينيراتور دو طونسيون هو هذا الكور خارج، نعطيوك ريزيستونس او 1 او 2 و 11 و 3 و 4 و 5 و 10 و 6 و 8 و 9 هادي و 7. اما ندي عندنا واحد المجموعة ديال لي بوكل هنايا، سواء تطبق الواد مايل هنايا، تطبقو هنايا، تطبقو هنايا، تطبقو هنايا، فين ما بغيتي تطبقو كتشوف الفليش اللي بغيتي كتطبق الواد مايل ديالك. المهم هاد الاكزيرسيس هذا نخليكم تخدموه. ديك الساعة اللي مفهمش شي حاجة يمكن يخليها لي نشرحها له. غنمشيو واحد لا غولاسيون اونتر كورون اي طونسيون. عندنا واحد الواد دوم، هاد لي واد دوم ديجا قريناه في الفيزيك في التاسعة في السانكيام، ديما كنسمعوه الواد دوم. والواد مايل هو الناس اللي قراو بالعربية في بكالوريا و سيزيام كتلقى الواد ديال اضافية توترات هو الواد مايل. والواد دوم ما راه باين كاتبين فيه القانون اوم. Lorsque on applique une tension aux bornes d'une résistance R, celle-ci parcourt par un courant I tel que U est égal R fois I ديال الواد دوم. La tension كتساوي résistance fois courant avec U 1 فولت، هادي unité ديالها الفولتاج، R unité ديالها اوم، I unité ديالها هي امبيراج. avec U en volt، I en ampère، R en ohm. هادو هما لي زونيتي ديال الوحدات ديال كل طونسيون. الوحدة ديالها هي الفولت، ريزيستونس الوحدة ديالها الاوم، الكورون الوحدة ديالو هو الامبير. avec I circulant d'un potentiel le plus grand vers le potentiel le plus petit. هي عندنا واحد اي داخل في واحد ريزيستونس، ديما الاتجاه ديال الكورو جا من هنايا، الطونسيون كيكون العكس ديالو، الطونسيون كيكون في اتجاه ديال ديبلاسمون ديال الالكترون. الا كان الكورو من هنايا ديبلاسمون ديالو كيكون في العكس. عندنا او كتساوي ار فوا هاد اي هادي. كلما كتكبر ار كلما كتصغر اي، كلما كتصغر ار كلما كتكبر اي. عندنا او كتساوي ار فوا اي، ولا بغينا اي نخرجوها كتساوي او على ار، كتكون ار لتحت المقام. ان شاء الله تفهموا هاد الغولاسيون هادي. نشوف واحد البارتي توا ديال ريزيستونس الكتريك دون كوندكتور. هنا واحد ريزيستيفيتي كتكون في واحد الكوندكتور، في واحد الكابل ديال الكتريك، كابل ديال الضوء عادي. عندنا ار كتساوي رو فوا ال سو اس. هاد الرو هادي كيعطيوها لنا. ال هي لونغور ديال الكابل، شحال فيه، واش متر واش 2 متر واش كيلومتر واش 2 كيلومتر على حسب. اس هي لا سيكسيو ديال الكابل، شحال فيه في الديامتر ديالو، شحال فيه في الديامتر لا سيكسيون. عندنا ال لونغور اون بالمتر كيتحسب، اس هي سيكسيون اون متر كوب متر كاري. رو هي ريزيستيفيتي الكتريك دون كوندكتور، سو اوم فوا المتر، نضربو هذا اوم فوا المتر. وعندنا اي ريزيستونس اون اوم بالاوم.
هنايا كاين واحد الجدول كيلخص لينا الكويفر شحال فيه في الريزيستيفيتي ديالو، الومنيوم شحال فيه في الريزيستيفيتي ديالو. La résistivité dépend de la nature du conducteur et de sa température. عندنا واحد الغراسو ديال بي تي ديال température كت بي تي زيرو عامل لي واحد زائد الفا عامل لي تي ناقص تي زيرو الغولاسيون. ضروري الا بغيتي تحسب هادي كيعطيوك هاد المعلومات، ضروري كيعطيوهم لك الفا و تي و تي زيرو على حسب من درجة الحرارة. هنا ماتريون، هنا رو ديال ريزيستيفيتي الكتريك اون فومتر ديال 20 سكوند 20 سيليسيوس. هنا الفا كتساوي واحد على بي كوندكتيفيتي الكتريك اون موان زان فومتر موان زان، حيت واحد على رو. هادو كتكون تحت، الا طلعنا الفوق تولي اون موان زان ام موان زان متر موان زان اون موان زان. ها تاهي 20 دوغري. الفا كوفيسيان دو تمبيراتور اون الكولون موان زان. كويفر في 1.7 في 10 أس ناقص 8. ألومنيوم 2.8 في 10 أس ناقص 8 على حسب هاد درجة الحرارة هادي. واسين فهاد درجة الحرارة فيها 5.9 في 10 أس 7 بوزيتيف. هذا النيجاتيف، هادي بوزيتيف. هادي لا هادي ماشي بالنيجاتيف، هادي صغيرة من واحد وصافي، كتلقى ما بين 0.0 شي حاجة، وهادي بوزيتيف كتلقى راها عدد كبير. 5.9 في 10 أس 7 راها كدير 5.9 في واحد ومورا 7 الأصفار. عاوتاني 3.6 في 10 أس 7. هنا زائد 4.10 أس ناقص 3 4. هادي زائد 4 في 10 أس ناقص 3. هادي زائد 4 في 10 أس ناقص 3. بحال واحد الكالكول ما تمن بعد عاد نشوفو هاد لي زيكزيرسيس. هنا ديفينيسيون ديال ديبول. ديبول ديفينيسيون ديالو كاركتيرستيك دان ديبول. هنا ديفينيسيون ديال ديبول. ديبول هو الرمز ديال هاد ريزيستونس كيفاش كنرمزو لها، لومب كيفاش كنرمزو، جينيراتور كيفاش كنرمزولو. ان ديبول اي اون بورسيون دو سيركوي comprise entre deux bornes يسمون بول. ريزيستونس هذا هو الرمز ديالها، لومب هذا هو الرمز ديالها بحال فيها ريزيستونس لداخل اللي كتشعل ودايره. جينيراتور هذا دو طونسيون ماشي ديال الكور، جينيراتور دو طونسيون. ديبول باسيف هادي كاركتيرستيك ديال ديبول. كاين ديبول باسيف، ديبول اكتيف، ديبول لينيير، ديبول نون لينيير، ديبول سيميتريك، نون بولاغيزي، ديبول بولاغيزي. هادو هما لي كاركتيرستيك ديال ديبول. اكزامبل ديال ديبول، عندنا سورس دو طونسيون، هذا جينيراتور دو طونسيون. شوف كي داير داير فيه بلوس فيه الموان دو طونسيون. سورس دو كورون، جينيراتور ديال الكورون ها كي داير فيه فليش لداخل. ريزيستونس جايه فيها ريزيستونس. لانديكتونس هي البوبينه ال، البوبينه دايره. كوندونساتور هو المكثف، لا كوندونساتور. ريزيستونس هي المقاومه. لانديكتونس هي لا بوبين. كوندونساتور هو المكثف. لي سورس، شنو هما لي سورس؟ المنابع. لو سورس un dispositif qui convertit de l'énergie non électrique en énergie électrique. Exemple, عندنا واحد الباتري convertit l'énergie chimique en énergie électrique، يحولنا واحد الانرجي شيميك واحد الانرجي électrique. Génératrice convertit l'énergie mécanique en énergie électrique. Génératrice هو اللي كيكون في الطوموبيل كنسميوه هاد الدينامو، واجي لانترناتور بصفة عامة. كتعطي واحد الحركة ميكانيكية وكيعطيك واحد الحركة إلكتريك. بانو سولير، بانو سولير هما الطاقة الشمسية. البانو سولير كونفيرتي دو لا لوميير اون انرجي إلكتريك.
اللي كتجي لنا الحراره وكتعطيك واحد الانرجي اللي فيه باش كتشارجي لنا الباتري، والباتري هو اللي يمكن له كيضوي علينا دوك الضوء ديال الطاقه الشمسيه. La source de tension. Une source de tension maintient toujours la tension indiquée à ces bornes. Le courant qui traverse la source dépend du circuit externe. Quelques symboles de source de tension sont montrés à la figure. Le premier symbole est le plus utilisé. دائما كنلقاو هاد شنو هو لا سورس ديال الطونسيون، ديما كنلقاو هذا هو اللي كتستعمل بزاف، كتلقاه دائما كتلقى بوزيتيف هو الكبير، نيجاتيف هنا دائما كتلقاه. هذا قليل فين كتلقى هاد السامبول هذا. لا سورس ديال الكورون يكون هو هذا. برودوي توجور لو كورون انديك لا طونسيون ا سي بورن ديبوند دو سيركوي اكسترن سامبول تيبيك. دائما كتلقى حتى لا سورس ديال الجينيراتور ديال الكورون كتلقاه هو هذا. ريزيستونس اون سيري. دابا هذا كيفاش كيكونوا ريزيستونس، كيكون اون سيري ولا اون باراليل على حسب ملي كتبغي دير واحد الكالكول ديال لا سوم ديال لي ريزيستونس. اول حاجه كتشوف واش هما اون سيري او اون باراليل. الا كانوا اون سيري عندهم العلاقه ديالهم بوحديتهم، كانوا اون باراليل كتلقى عندهم العلاقه ديالهم بوحديتهم. كيفاش كيتحسب ار ايكيفالون، واحد لا سوم ديال لا ريزيستونس بغيت كيسموا ار ايكيفالون ديالهم. كيفاش كنحسبوهم؟ إلا كانوا résistance en série, la résistance totale est la somme de résistances. Des résistances en série, si le même courant traverse sans résistance. إلا كانوا en série ما كيكونش عندنا الواد نود اللي درنا في بارتي 2، كيكون واحد الكورو كيدخل فيهم كاملين. الكورو اللي داز في R1 هو اللي داز في R2 هو اللي داز في R3. إذا لا ريزيستونس ايكيفالون ار ايكيفالون كتساوي هاد ريزيستونس القيمة ديالها زائد الفالور ديال هاد ريزيستونس الثانية زائد الفالور ديال ريزيستونس 3. السوم ديالهم كاملين إلا كانوا اون سيري. نفس الشي فواحد اكزومبل خفيف هنايا. كالكولي لا ريزيستونس ايكيفالون اونتر لو بوان ا اي بي. عندنا واحد ا هنايا عندنا بي هنايا. قالك كالكولي واحد لا سوم ديال لا ريزيستونس هاد الثلاثة بهم دو لافيك سويفون. كندير ريزيستونس ايكيفالون كتساوي 5 زائد 8 زائد 12 هي 25. ريزيستونس ايكيفالون كتساوي 25. 5 زائد 8 13 زائد 12 هي 25. ريزيستونس اون بارالي. نديرو هاد البارتي هادي ونوقفو نكملوهم في الفيديو الثاني ان شاء الله بارتي 4. الا كانوا لا ريزيستونس اون بارالي ما كيكونش لا سوم ديالهم هو كدير ريزيستونس الاول زائد الثانيه زائد الثالثه زائد الرابعه. عندهم العلاقه ديالهم كتكون على الانفيرس كتقلب. pour des résistances en parallèle il faut additionner les conductances des éléments en parallèle auront la même tension. Pour des résistances en parallèle la conductance équivalent est عندنا J équivalent كتساوي J1 زائد J2. ولكن هاد J équivalent كيساوي واحد على R équivalent. J1 كيساوي واحد على R1 J2 كيساوي واحد على R2. كدير هاد واحد على R équivalent كتساوي واحد على R1 زائد واحد على R2 زائد واحد على R على حسب شحال من ريزيستونس عندك في الاخر كتوحد المقام. هاديك الساعة كدير علاقة ثلاثية هادي في هادي كتساوي هادي في هادي. هادي في هادي كتساوي هادي في هادي باش كتخرج R équivalent شحال كتساوي. اولا كدير R équivalent كدير دي كاملة أس موان هي هادي واحد على داكشي كامل في الاخر كتجمع. عندنا هنا لو سيركوي سويفون سي R1. عندنا R1 كتساوي 9 اوم اي R2 كتساوي 18 اوم. كيل اي لا ريزيستونس ايكيفالون. قلنا ريزيستونس ايكيفالون فواحد لي ريزيستونس مبرونشين اون باراليل. واحد كندير واحد على واحد على ار ايكيفالون كتساوي واحد على R1 زائد واحد على R2. نعطيتكم الخلاصة كملوها كشي ورقة.
واحد على ار ايكيفالون كتساوي واحد على ار ان زائد واحد على ار دو. واحد على ار ايكيفالون كتساوي واحد على 9 زائد واحد على 18. المهم نخليو هادشي صافي نوقفو هنايا. نتمنى ان شاء الله تفهموا هاد البارتي هادي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.